السلام. واحد نعاودو نرجعوا لهذا الموضوع ديال ديك الهضرة ديال كاسيات عاريات، داك السبان، داك قلة الادب ديال كاسيات عاريات، ونقولها ونعاودها، قلة الادب تاع كاسيات عاريات. اولا انا ماشي كاسية عارية، انا انسان. ثانيا باش من الاخر زعما باش نساليو هذا الموضوع باش تفهم مزيان شنو تنقول، انا ما عايشاش في وقت النبي، وانا ما كنتقولش على النبي ولا على حتى شي واحد عاش 7000 سنة قبل مني ولا 100000 سنة ولا 1400 سنة. انا عايشه اليوم، وهناك حكمه في انني عايشه اليوم. الا كاين شي ربي وبغاني نتزاد في وقت النبي كون خلقني في وقت النبي وانتهى. علاش انا غتربطني وتقول لي واحد قال البخاري ومسلم وواحد كمعود على 10 وتيقول هذا النبي قال هاد les choses؟ اولا ملي تنقرا داك الحديث اللي كتدعي انه صحيح، تلقى 7000 واحد قال راه سمع الاخر، راه سمع الاخر. OK، هذيك الهضرة اللي في الحديث بالنص هذا اللي في الحديث اللي تيقول ان داك الهضرة كله، le texte كله ما منوش، ماشي ليس صادقا، ماشي بصح نيت، كذوب وبهتان وتقول على الناس. وانا ما نظنش النبي يقول داك الكلام، ولكن نتوما تتقولوا، نتوما تحملوا ديك المسؤولية. انا ما كنعيش لا مع مسلم ولا مع البخاري ولا، انا عايشه اليوم، وانا من الناس اللي تيحمدوا وحامدين شاكرين في الوقيته وفي داك الشيء فاش عايشين، ما كيقلبوش على زمان ولا داك الشيء الاخر اللي ما عايشوش فيه. انا من الناس اللي دائما تناخذ داك الشيء اللي عندي وتندير منه شي حاجة. فانا من الناس اللي فرحانين انني عايشه اليوم وحامده وشاكره وبخير مع راساتي. انا ما تشدنيش باش شنو قال النبي، انا ما عايشاش مع النبي، لانني كون كنت عايشه مع النبي غنمشي نناقشو. انا ما كندير، انا عندي نعمه العقل، ما كندير حتى شي حاجة بيني وبين عقلي وبين روحي. ما محتاجه لا بخاري ولا مسلم ولا الفقيه ولا القزابري ولا تميمه، حتى واحد ما تنعترفش بهم. هادشي اللي كاين. الحكاية بان وحده لابسه، نتوما كتسميو كتبقاو ديروا داك التسميات، ماشي انا بوحدي، انا تنعيش هكا لابسه، شفتي تنعيش هكا. ومرا شريفه، وما كنخرجش ما كنلبسش هكا باش نتمايل باش يجيو عندي الرجالة، لا، انا تنلبس هكا فرحتي لان هذا لباس عصري، انا بنت وقتي وتنلبس هكا وشريفه واشرف من اشرفكم. وعلى اي اش كيقولوا ليه هذا التجربة شافتها، نتوما مغطين ولابسين، والدين ما كيديرش الاخلاق. الا ما عندك اخلاق ما عندك اخلاق، انت كتقرر انه يكون عندك اخلاق، واخا تدين واخا تصلي واخا تصوم، وحنا شفنا هادشي في الواقع. فهي السيدة ديالكم مغطيه من راسها حتى رجليها وكتخطب وكتصلي وكتصوم، وها هي ناشره رجليها فوق ال pare-brise اللي تدير tout à fait. وماشي غير هي، هي وهذاك با حماد، هي وماشي غير هما، الاف عندكم تماك في هذيك الجماعة. بعدا بوحدكم الا قلبنا فيكم بوحدكم عندكم 7000 من ملاير العجب العجاب اللي عندكم.